بسم الله الرحمن الرحيم. تلاميذ مستوى اولى بكالوريا كنرحب بكم في هذا ليكزارسيس. من بعد ما شفنا البارح ليكزارسيس ديال ريزونمون ديريكت الاستدلال المباشر، اليوم كما وعدتكم باش نشوفوا ريزونمون بار ديجونكسيون دي كا، الاستدلال بفصل الحالات. لا كيسيون في montrer que quel que soit x positif, x plus 1 sur racine de x strictement supérieur à 1. C'est-à-dire, إذا كان عندي x positif, هذه implique بلي x plus 1 sur racine de x est supérieur à 1. قبل ما نبدا نشرح بعدا هذا الريزونمون par disjonction des cas. الاستدلال بفصل الحالات شنو كيعني؟ انه اذا بغيت نبين باللي ان مثلا عندي واحد بزاف ديال لي بروبوزيسيون، باغ اكزومبل عندي P1 ou P2 ou P3 etc. هذوما implique واحد لا بروبوزيسيون مثلا Q. شنو خصني نبين؟ كنفصلهم، خصني نبين باللي ان هاد لا بروبوزيسيون P1 implique Q et la proposition P2 implique Q et la proposition P3 implique Q. هكذا حسن Pn implique Q. يعني كنسمى هادوما لي بروبوزيسيون كنفصلهم. التمرين باش يبين لي مزيان هاد لافير هادي. الوغ انا شنو عندي x بوزيتيف، وخصني نبين بلي ان هادي امبليك بلي ان x plus 1 sur racine de x supérieur à 1. مزيان. الوغ هنا عندي دوكا، اذا كان x بوزيتيف مثلا x عندي هنا زيرو، هنا عندي واحد. غنشوف الحالات، غنشوف الحالة اللي x كاين هنا والحالة اللي x كاين هنا، يعني من زيرو حتى لواحد، من واحد حتى بلس لانفيني. الوغ بروميير كا ناخدو الانترفال الاولى 0 0 1. الوغ سي x كومبري اونتر، ندخلو واحد هنايا ونخرجوها في الانترفال الثانيه اونتر 0 و 1. الوغ x كومبري اونتر 0 و 1. فهاد لوكا هادي شنو عندي؟ اذا كان يعني x صغر من واحد، اذا كان x صغر من واحد هادي امبليك شنو؟ هادي امبليك بلي ان 1 سور x يعني تكون كبار كتقلب سوبيريور ايكال 1. هادي امبليك بلي 1 سور راسين دو x كتبقى سوبيريور ايكال 1، باسكو اذا كان عندي x صغر من واحد فراسين دو x هو صغر من واحد، 1 على راسين دو x صغر من واحد، باش نكونو عارفين. الوغ 1 سور راسين دو x supérieur ou égal à 1. وانا ديجا عندي x strictement بوزيتيف ياك. الوغ نجمعهم، هادي كبر من واحد وهادي كبر من زيرو، نجمعهم، هادي امبليك بلي 1 سور راسين دو x بلس x. انت خصني نوصل لهادي، اذا غتكون هنايا سوبيريور ستريكتومون. علاش؟ حيت هادي كبر من واحد، واني واحد غادي نزيدوه عدد اللي كبر قطعا من صفر، اذا خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. عندي واحد كيساوي واحد، ولكن واحد هذا باش نزيدو عدد كبر من صفر، يعني غادي يكون اكبر قطعا من واحد. الوغ سوبيريور هادي كبر من واحد وهادي كبر من صفر، سيتادير سوبيريور ا 1. فهادي كتعني ان امبليك بلي 1 سور راسين دو x بلس x supérieur à 1. حنا دابا هادي بيناها لأن x بوزيتيف امبليك x بلس 1 سور راسين دو x supérieur à 1. حنا بيناها غير في هاد الانترفال هادية، غير هنا. مازال خصني دابا نبين 1 بلس لانفيني. الوغ نشوفو دوزيام كا.
Alors, deuxième cas. X strictement supérieur à 1. إذا في الحالة هذه شنو كتعني؟ X supérieur à 1 implique لأن racine de X supérieur à 1. وهذه implique باللي أن 1 sur racine de X كيفاش غادي يكون؟ supérieur à 1. وبنفس الطريقة نجمعهم. أنا ديجا عندي X positif puisque X هي X positif. Alors هذه implique باللي 1 sur racine de X plus X est strictement supérieur à هذه 1 plus 0, c'est-à-dire 1 sur racine de X plus X strictement supérieur à 1. إذا في جميع الحالات إذا كان X supérieur à 0 دائما عندي هذه implique باللي X plus 1 sur racine de X est supérieur à 1. كما شفنا حنا بينا هنا في 0 1 هاد proposition supérieure à 1 وفي هاد 1 plus l'infini supérieur à 1. هذه كتسمى raisonnement par disjonction des cas. دابا نشوفوا la question 2. نشوفوا la question 2. Montrer que, quel que soit x appartenant à R, la valeur absolue de x moins 1 inférieure ou égale x au carré moins x plus 1. Alors, quel que soit x appartenant à R, la valeur absolue de x moins 1 inférieure ou égale x au carré plus moins x plus 1. Alors, إذا خصنا نفصلوا الحالات. Alors, premier cas. نشوفوا x inférieur à 1. x inférieur à 1 هذه implique شنو؟ باللي أن x moins 1 inférieur ou égal à 0. C'est-à-dire implique باللي racine de x moins 1 la valeur absolue de x moins 1 égale moins x moins 1. تعرفوا بلي أن la valeur absolue de x égale moins x si x négatif égale x si x positif. هذه كنعرفوها. Alors في هذا اللوكا هذا شنو غيكون عندي؟ كنحيد la valeur absolue وكنكتب باللي أن moins x خصني نبين بلي أن moins x moins 1 هذه خاص نديرها صغار من x au carré moins x plus 1. مزيان؟ c'est-à-dire نحسب هاد moins x moins 1 moins x au carré plus x moins 1 خصني نبينها صغار من 0. هذه اش كتساوي لي؟ نحسب alors moins x plus 1 moins x au carré plus x moins 1 هذه égal شنو؟ moins x au carré هذه مع هذه كتمشي هذه مع هذه كتمشي كتبقى لي هي moins x au carré. اش كنعرفوا؟ x au carré est positif alors moins x au carré est négatif. Alors le cas إلا كانت عندي x inférieur à 1 فعندي moins x au carré négatif, c'est-à-dire la valeur absolue de x moins 1 est inférieure à x au carré moins x plus 1. Et هنا عندي la valeur absolue de x moins 1 est inférieure à x au carré moins x plus 1. هذه في لوكا إلا كان x صغر من 1. دابا غادي نشوفوا لوكا ديال x كبر من 1. Alors, deuxième cas, x supérieur à 1. إذا كان x supérieur à 1 هذا implique باللي هاد x moins 1
La positive implique que la valeur absolue de x moins 1 égale x moins 1. Alors, on va voir x moins 1, x moins 1 moins x au carré moins x plus 1. باش نحسبوها خصنا نلقاوها حتى هي نيجاتيف باش نقدر نقول ان هذه صغر من هذه. هذه شنو كتساوي؟ هذه هي x moins 1 moins x au carré plus x moins 1 égale moins x au carré plus 2x moins 2. moins 2. دابا هذه خصنا نشوفها واش موجبه ولا سالبه. نعمل بناقص égale moins facteur x au carré moins 2x plus 2. عندي هنا بزاف د الحالات نقدر نحسب الدلتا ولا الا شفتو نقدر كتبان لي هنا يكفي انني نكتبها بحال هكذا. نكتب لنا غير زائد واحد هنايا. هاد نكتب هي واحد زائد واحد بحال هكذا. هاي كتبان لي هذه هي ايدونتيتي روماركابل. شفتو معايا؟ إذا نقدر نكتبها هي موان بحال هكذايا. هذه هي x moins 1 au carré plus 1 comme ça. لاحظوا معايا هذه كيفاش هي؟ هذه بوزيتيف او كاري وعدد او كاري زائد واحد كيكون بوزيتيف. كنقول هنايا x moins 1 au carré supérieur ou égal à 0. Alors, x moins 1 au carré plus 1 supérieur à 0. C'est-à-dire, elle est positive. Ou ça ناقص, alors moins x moins 1 au carré plus 1. هادشي كله غادي يكون négatif. هذا négatif, c'est-à-dire la valeur absolue de x moins 1 est inférieure à x au carré moins x plus 1. كما كتشوفوا في جميع الحالات يعني سواء كان x صغر من واحد او x كبر من واحد كنلاحظوا ان la valeur absolue de x moins 1 est inférieure à x au carré moins x plus 1. هذا اش كتسمى هذا الريزومون par disjonction des cas. يعني الحالات كنفصلوهم فصل الحالات. إذا حتى نكونوا سالينا التمرين ديالنا كنضربكم موعد في تمرين آخر إن شاء الله. والسلام عليكم.